Salut chers élèves, donc اليوم غادي نكملوا les scènes les figures de style ديال Antigone. درنا le prologue la scène 2 3 4 donc دابا نشوفوا la scène 5 كتبدا لينا من صفحه 31 ل 36. دونك هذه الدوزيام ديالوج ما بين Antigone ولا نوريس. في الاول هضرت معاها باش قالت ليها خليني نهضر مع اسمان ومشات قالت لها جيبي لي بغيت لو كافي. وهذه لا سين 5 باش جات عاوتاني عندها لا نوريس. دونك هاد لا سين هذه لي فيغور دو ستيل اللي فيها مهمين بزاف، يعني اي في التكست لا تحطط لكم شي في النهار الجهوي شي باساج من هنا لي فيغور دو ستيل كتمشيو ضابطينهم ما عندكمش فيهم مشكل. Tiens, te voilà, un bon café et des tartines mon pigeon. دونك هنا نحاول نشرح لكم فيغور دو ستيل او ميم طون نقول لكم يعني الحدث اللي طرات فيه الفيغور دو ستيل. يعني بالضبط هنا كانت قالت ليها باش اونتيغون قالت لها سيري جيبي لي كافي وبقات كتهضر مع اختها اسمان و باش جابت ليها الكافي قالت لها دي طارتين، قالت لها انا ما بغيتش دي طارتين فيها جوع قلت لك غير لو كافي. دونك هنايا قالت لها مون بيجون، هنا شنو عندنا ميتافور يعني حمامتي، هنا شبهتها بحمامه، بيجون هي حمامه دونك شبهتها بدون اداه تشبيه. نونو بلو فورت كو لا فيèvre. نونو هنا كتدل على نوريس يعني كتصغر الاسم ديالها كدير نونو. نونو بلو فورت كو لومبر دو لارموار، plus forte que les 1000 insectes plus forte que la nuit. دونك هنا يعني غير بالملاحظه شنو كنلاحظوا اننا عندنا لا ريبيتيسيون ديال plus fort دونك 3 fois عندنا لا ريبيتيسيون، ولكن عندنا فيغور دو ستيل اخرى هي لا كومباريزون. هنا درنا يعني ان رابور ديال كومباريزون درنا supériorité plus forte que درنا plus que يعني هنا plus que plus forte que plus forte que la répétition mais en même temps maintenant la comparaison. Qu'est-ce que tu as ma petite colombe. دونك هنا قالت ليها لا نوريس قالت لانتيغون ما بتيت كولومب، هنا عاوتاني شبهتها بدون اداه تشبيه. كولومب هي حمامه ام بتي وازو. trop petite pourquoi ma mésange. دونك عاوتاني هنايا شبهتها وقالت ليها ما ميزونج، انا ما ميزونج هي واحد عاوتاني لو بتي وازون هنا شبهتها بحمامه. دونك هنايا عندنا الشون ليكسيكال ديال لي زوازون وعطاتها كاين عندنا ميزونج، عندنا موانو، كاين عندنا بيجون. je tiens ta main plutôt je tiens ta bonne main rigueuse qui sauve de tout. دونك هنا عندنا كلمه ديال bonne main اي ريغيوز. هنا جوج كلمات مضادين يعني بون مان بون يعني راه عارفين شي حاجه زوينه جيده كتقصد بها رطبه، وهنا ريغيوز يعني شي حاجه غود شي حاجه خايبه موفيز قاصحه. دونك هنا عندنا جوج كلمات مضادين دونك اوكزيمور. Qu'est-ce que tu veux que je fasse pour toi ma tourterelle. دونك هنايا عندنا tourterelle يعني ماشي جايه من تسمى تورتيريل كي اللي كيقول لا تارت نو. تورتيريل يعني هذا واحد النوع ديال وازون ان بتي وازون. دونك ما تورتيريل هذه ميتافور يعني شبهتها بالوازون ولكن ما دارش لا كومباريزون يعني عندنا كوم تورتيريل ولكن يعني ما تورتيريل نيشان ما تورتيريل ميتافور يعني بلا اداه تشبيه. فوالا je n'ai plus peur. هنا أنتيغون هضرت معاه قالت لها فوالا je n'ai plus peur ni du méchant ogre ni du marchand de sable يعني اللي كانت كتخاف منهم في الصغر ديالها يعني méchant ogre l'ogre هو الغول ni du marchand de sable ni de tatou ni qui passe et on met les enfants. بحال هنا كنقولوا راه هو الهبيل غادي يجي يديك ويهز لي زونفون. دونك هي هنايا بقات كتعاود لينا ني في البدايه ديال كل جمله يعني عندنا انافور وعندنا انوميراسيون حيت بقات كتعد هذاك الشيء اللي ما كتخافش منه هادي وهادي وهادي. دونك بقات كتعد انوميراسيون اي انافور. je t'en prie دي je t'en prie نونو. دونك هنا كنشوفوا عندنا je t'en prie كتعاود لينا دو فوا دونك هنا سي لا ريبيتيسيون. et puis promets-moi aussi que tu lui parleras souvent. دونك هنايا باش كانت كتوصيها على لاشيان ديالها وكتقول لها انك تهضري معاها وتعاملي معاها مزيان. دونك هنايا عندنا لا ريبيتيسيون ديال parlera كتعاود لنا جوج مرات في لا ميم فراز. et justement pas comme à une bête comme à une vraie personne comme tu m'entends faire. دونك هنايا عندنا اون فوا كتشوفوا كوم راه كتقول له لا كومباريزون هذه حاجه واضحه مي عاوتاني عندنا كوم كتعاود et justement pas comme à une bête
comme une vraie personne comme donc هنا عندنا la répétition plus lui parler donc هنا plus lui parler كنشوفوا عندنا لا ريبيتيسيون وكاين عندنا بزاف لي ريبيتيسيون مي مكتبتهمش حيت كيكونوا واضحين كنحاول نعطي غير الريبيتيسيون غير شويه منهم حيت اون فوا تشوفوها هنا بالكتابه غتبان لكم راه لا ريبيتيسيون حنا كنعطيو لي فيغور دو ستيل اللي ممكن يتحطوا واللي كيكونوا اللي كيتهزوا يعني شفتهم في الامتحانات بزاف امتحان جهوي اللي باش تولي تعاودوا ديروا مراجعه يعني هنايا حتى لا ما قريتيش هاد لاسين هذه كنعمل لي فيغور دو ستيل كتفكر ان هاد هنا راه في لاسين 5 دونك هنا كنشوفوا عندنا l'anaphore عندنا si elle était trop triste si elle avait trop l'air d'attendre tout de même عندنا لا ريبيتيسيون في البدايه ديال الاولى وعندنا لا كومباريزون هنا تقولوا ما كايناش كوم ما عندنا افي لير يعني افواغ لير يعني من بين لي زوتي ديال الكومباريزون يعني تبدو يعني شي حاجه بحال تبدو الى في لير بلاص ما كنقول كوم دونك هنا عندنا افواغ لير حتى هي بحال الكوم يعني كاين اللي اغلبيه كيشوف غير كوم ولكن عندنا بزاف ديال لي مويان افواغ لير وشفنا هنايا بلو كو في لي فراز اللي فاتو شفنا بلو كو